قد احتاج وقت حتى تحضرين هاي الاطلاله؟ بصراحة أسبوع. لا، ما طول هواية صراحه، يعني اقل من 20 يوم. نص ساعة. نص ساعة. خابرت جيبوا لي قوطة شوفن، قلت لهم هذا في مالها في مالها. سأل زوجتي، ما ادري اختارت. البدلة قبل يوم جبتها، رحت للحلاق ساعة ورجعت وجيت. 10 دقائق. والله بيوم خيطناها. يوم واحد؟ يوم واحد والبارحة. لا، ما يحتاج له، يعني ترى نص ساعة. نص ساعة إيه. تقريبا اسبوعين. ساعة. أمانة نص ساعة. بين تحضير، بين اختارنا ال design، بين شهر تقريبا. اكثر الالوان اللي تحبيها؟ اسود، ابيض، بنفسجي. السماوي والاصفر. أسود. وردي، سمائي. أحب الأسود، أحب الأبيض. من عشاق اللون الاسود. رصاصي، اسود. البيج والابيض. اسود. شلون تختارين الاطلاله مالتك؟ والله شوف، أنا صح جديدة على المهرجانات، لكن مو جديدة على الفساتين وعلى الإطلالات، فهذا الفستان أحب أقول لك أنه هو قديم، صار له 4 سنوات عندي. ال dress تصميم YSR، المصممة رغدة بدبي. simple، ملكة صفصف. صراحة اني هذا الفستان من تصميم المصممه سهام العبيدي. ذوق كلاسيكي، فدائما امي وياي. حسب حجم المناسبة، يعني قلت لك مثلا ممكن يكون شيء أبسط مال مناسبة أبسط، يعني إذا event لشركة أو event حفل أو كذا، يعني كل واحد حسب. الفستان من تصميم المصمم اللبناني فؤاد سركيس. تصميم خاص من ايد ليلى المبدعة. لازم تكون شوية مختلف بما ان انت فنان، يعني فلازم تختار وتتأنق.